في هذه الحصة سنقوم بحساب نهاية دالة الجزء الصحيح، وتعابير كذلك فيها القيمة المطلقة. ثم نناقش هذه النهايات ديال مأخوذة من فرد محروس. دونك ديروا بوز وحاولوا تجاوبوا على هذه الأسئلة قبل أن نشرح في الحل. دونك نهايات اللي غنحسبو. الوغ نبداو مع النهاية الأولى. دونك ليميت كون إكس تون فيغ زيرو موان ديال إكس فاكتور. دونك هذا الرمز ديال أو دو إكس، دالة الجزء الصحيح، أو دو إكس زائد لا فالور أبسولي دو إكس مضروبة في سينوس. دونك هذه أو دو إكس الكل على لا فالور أبسولي دو إكس. الآن غنشوفو عند دونك زيرو موان. ألوغ بوغ إكس أصغر من زيرو، دونك لا فالور أبسولي دو إكس ستعطينا موان إكس بعدا. دونك بالنسبة ل إكس كينتمي دونك على يسار الصفر، دونك غناخدو مثلا نانترفال موان زان زيرو على يسار الصفر. الجزء الصحيح دونك دو إكس سيكون هو موان زان، لأن كما قلنا لا بارتي اونتيغ دو إكس هي لو بلو غران اونتي، أكبر عدد ينتمي إلى زد، تيل كو هاد يعني هذاك لو بلو غران اونتي هذاك يخصو يكون انفيريور او ايغال ا اكس، مخصوش يكون كبر من اكس. انفيريور او ايغال اكس كيكون ايغال ليه الا كان هذا دونك الا كان اكس كينتمي لزد. الوغ بالتالي هاد النهاية تصبح على الشكل الآتي: تساوي ليميت كون إكس تون فيغ زيرو موان دو إكس، دونك أو دو إكس قلنا ستعطينا موان زان، بليس لا فالور أبسولي دو إكس عند زيرو موان ستعطينا موان إكس فاكتور دو سينوس موان زان الكل على دونك دو كذلك ستعطينا موان إكس. دونك تساوي هاد النهاية تساوي، اختزل إكس في بلاصة المقام، دونك هاد لو موان أضرب في موان، دونك تصبح إكس زائد واحد فاكتور دو سينوس موان زان. دونك أعوض ستعطيني ضربت بصفر دونك تعطينا زيرو، دونك تساوي سينوس ديال موان زان. بما أن دالة سينوس فردية دونك كتساوي لنا موان سينوس دو ان. بالنسبة للنهاية الثانية دونك بنفس الطريقة ليميت كون إكس تون فيغ ان بلوس ديال واحد ناقص لا فالور أبسولي دو إكس زائد سينوس واحد ناقص إكس مضروبة في سينوس دو بي سور دو. دونك مضروبة دونك هاد أو دو سأرمز لها ب أو، يمكن أن ترمز لها كذلك بذاك الكروشي ديال واحد ناقص إكس الكل على لا فالور أبسولي دو ان موان إكس مضروبة في أو ديال واحد ناقص إكس. الآن بنفس الطريقة دونك إكس دونك عندك غتشوف إمتى التعبير غيكون واحد ناقص إكس، إمتى غيكون موجب، إمتى غيكون سالب. دونك واحد ناقص إكس أكبر أو يساوي صفر، إذن هذا يستلزم أن و إكس أصغر واحد كبر أو يساوي إكس، يعني إكس أصغر أو يساوي واحد. دونك حنا عندنا واحد بلوس يعني لا فالور أبسولي، يعني كل كان عندنا واحد موان سنحتار هاد واحد ناقص إكس غتعطينا تبقى تعطينا واحد ناقص إكس. دونك حنا عندنا واحد بلوس، دونك كيستلزم أن هادي ستعطينا موان واحد ناقص إكس اللي هي دونك كتساوي لنا إكس موان زان. بالنسبة لا فالور أبسولي، بالنسبة ل لا بارتي اونتيغ ديال واحد ناقص إكس، دونك سنعتمد تعطي الآتي. دونك عندي واحد بلوس، دونك غنختار مثلا إكس كينتمي للمجال واحد اثنان،
دونك أي أن إكس يكون عندك إكس كبر من واحد على يمين واحد، دونك صغر من اثنان. إذا هذا يستلزم أن نضرب في موان إكس سيكون كبر من موان دو وأصغر موان زان. نضيف واحد، دونك واحد موان دو تعطينا موان زان، وهنا واحد ناقص إكس، وهنا الصفر. وبالتالي فأو ديال واحد ناقص إكس دونك كتساوي لنا موان زان. دائما كما قلنا نستعمل التعريف ديال لا بارتي اونتيغ. لو بلو غران اونتي inférieur, la partie entière de x, il y a le plus grand entier inférieur ou égal à x. Donc, هاد تصبح limite quand x tend vers 1 plus de واحد ناقص. donc la valeur absolue de x, donc واحد عدد موجب، donc ستعطينا x. donc زائد، donc مازال ما غاديش نعوضو سينوس. donc la valeur ديال absolue ديال واحد ناقص x عطاتنا x موان زان، عطاتنا إكس موان زان مضروبة في سينوس بي سيغ دو. أو ديال واحد ناقص إكس عطاتنا شنو؟ عطاتنا موان زان، دونك تعطينا هادي سينوس ديال موان بي سيغ دو. الكل على دونك هادي ستعطينا إكس موان زان لا فالور أبسولي، دونك هادي عطاتنا موان زان، دونك مضروبة في موان. إذا هاد النهاية تصبح limite quand x tend vers 1 plus. دونك الآن دونك هاد دونك نضربو هنا في موان، غتفرق عليهم. دونك هادي تعطيك إكس ناقص واحد إلا ضربت في الموان، دونك على إكس ناقص واحد. هنا موان سينوس دو إكس موان زان على إكس موان زان، الكل مضروبة في سينوس موان بي سيغ دو. دونك هاد النهاية ستعطيك، هذه ستعطينا واحد. هذه دونك يمكن أن تقوم تغيير متغير. دونك سينوس ليميت ديال سينوس دو تي على تي كون تي طون فيغ زيرو، دونك هذه تعطيك موان زان ومضروبة في هذه ناقص واحد، دونك زيرو في موان زان دونك تعطيك صفر. إذن هذه النهاية تساوي الصفر. دونك هذه حسبناها. بالنسبة لهاد النهاية هادي دونك بنفس الطريقة، غير هنا عاطينك زيرو، معطينكش زيرو بليس ولا زيرو موان، عندك القيمة المطلقة. دونك لو عندك فقط غير القيمة المطلقة تحسب عند زيرو بليس عند زيرو موان، وكذلك عندك جزء صحيح. كذلك إذا كان عندك جزء صحيح كتحسب النهاية عند زيرو، عند يمين على يمين ويسار ذلك العدد. بالتالي فالليميت كون إكس طون زاد، دونك غنشوفو مثلا زيرو بليس ديال طونجون، نبداو ولا نبداو بالصفر. هذا كاين شي تعبير، لان كاين شي تعابير ما كتحتاجش تحسب على اليمين وعلى اليسار. دونك كتساوي ليميت كون اكس طون فيغ زيرو دو طونجون بي مضروبة في سينوس كاري دو اكس، دونك زائد لا فالور ابسولي دو اكس ناقص سينوس دو اكس مضروبة في او جزء صحيح دو اكس. دونك هاد التعادي او كاري كلها، كل التعابير كلها او كاري، التعبير كامل او كاري، الكل على اكس او كاري تساوي ليميت كون اكس طون فيغ زيرو. دونك هاد التعابير نفرقهم على اكس او كاري ديال طونجون بي في سينوس كاري دو اكس على اكس او كاري، باش كل وحدة تعامل معها على حدة، زائد دونك هادي يبقى عندي
la valeur absolue de x moins sinus x e de x le taux au carré على x au carré. دونك هذه سنتركها، طرحنا الصعوبة باينة، ونشوفوا مثلا هذه لأننا نحتاج نحسب على يمين ويسار صفر. دونك على يمين الصفر، دونك بوغ إكس أكبر من الصفر، دونك هاد لا فالور أبسولي دو إكس تساوي إكس. دونك بالنسبة لابارتي أونتيير، دونك إكس مثلا تاخدو كينتمي لشي مجال على يمين الصفر، دونك على يمين الصفر زيرو مثلا واحد، عفوا نعم. دونك او دو اكس لكل عدد من هاد المجال كتساوي لنا صفر، صح لكل عدد. دونك بالتالي في هاد النهاية، دونك ليميت كون اكس تون فيغ زيرو بلس ديال طونجون دو بي، دونك نسميو هادي مثلا ا دو اكس، هادي نسميوها بي دو اكس، كل وحدة نحسبوها. دونك هادي ما نحتاجوش نحسبوها على يمين وعلى يسار الصفر. دونك ليميت نحسبو ليميت كون اكس تون فيغ زيرو بلس دو لا فالور ابسولي دو اكس ناقص سينوس دو اكس او دو اكس لو تو او كاري سور اكس او كاري. دونك تساوي ليميت كون اكس تون فيغ زيرو بلس، دونك قلنا لا فالور ابسولي دو اكس تعطينا اكس، دونك موان سينوس اكس او دو اكس قلنا ستعطينا الصفر، دونك ديال سينوس دو زيرو، دونك هادي ستعطينا سينوس دو زيرو، سينوس دو زيرو على دونك لو تو او كاري على اكس او كاري. دونك هذه ستساوي، دونك هذه ستعطينا واحد، يعني اكس او كاري على اكس او كاري ستعطينا واحد، دونك هذه النهاية تساوي واحد. بالنسبة نحسبو على زيرو موان، دونك limite quand x tend vers 0 moins de la valeur absolue de x moins sinus de x e de x, donc le taux au carré sur x au carré. Ça تعطينا limite quand x tend vers 0 moins، donc x يعطينا moins x ناقص سينوس، دونك او دو اكس على يسار الصفر سيعطينا موان زان، دونك يعني ديال موان اكس على اكس والكل نوضعو او كاري. دونك تساوي، دونك هذه ستعطيني ناقص واحد هنا، دونك موان سينوس ديال موان اكس او بلس على موان اكس، دونك هذه كذلك تعطيني، هذه ستعطيني واحد، دونك ستعطيني صفر، دونك هذه النهاية تعطينا الصفر. اذا على يمين الصفر لقينا هذه النهاية بي دو اكس كتعطينا واحد، على يسار صفر لقينا تعطينا الصفر. دونك الآن بالتالي لو افترضنا أن هذه، دونك هذه لا تقبل النهاية عند صفر، لأن النهاية عند زيرو بلس تخالف النهاية عند زيرو، ولكن ينبغي كذلك أن نحسب هذه النهاية ديال ا دو اكس. ليميت كون اكس تون فيغ زيرو، دونك هذه منحتاج لا على زيرو موان على زيرو بلس ديال طونجون دو بي سينوس كاري دو اكس، سينوس
كاري دو إكس على إكس أو كاري. دونك تساوي ليميت كون دونك هادي اللي سميناها ليميت كون إكس تنفيغ زيرو ديال أ دو إكس سميناها دو إكس. دونك هاد التعبير يؤول بي في سينوس كاري دو إكس يؤول للصفر. دونك سنضطر أن نقسم عليه بي ديال سينوس كاري دو إكس على سينوس على بي في سينوس كاري دو إكس. بما قسمنا عليه سنضطر أن نضرب في نفس التعبير بي في سينوس كاري دو إكس دونك ونقسم على إكس أو كاري. دونك إكس أو كاري أي نضع التعبير كامل أو كاري. سينوس دو إكس على إكس لو تو أو كاري. دونك هذه ستضع هذا التعبير يؤول صفر، هذا التعبير يؤول صفر. دونك ستقوم بتغيير متغير. دونك هذه كتساوي لنا ليميت كون تي تنفيغ زيرو ديال طونجون دو تي على تي. دونك هذه كتساوي واحد. دونك هذه كتساوي واحد، هذه كذلك تعطيك واحد وكاري يبقى هي واحد. دونك هذه النهاية تساوي بي. هادو إكس لقيناها كتساوي بي، وبالتالي فالليميت كون إكس تنفيغ زيرو زيرو بلس ديال هاد التعبير دونك سيعطينا زيرو بلس سيعطينا واحد زائد بي، سيعطينا واحد عند زيرو بلس سيعطينا واحد زائد بي، وعند زيرو موان سيعطينا فقط سيعطينا بي، عند زيرو موان سيعطينا بي. وبالتالي لا اعتبر مثلا هذه دالة وقال لك هل هذه الدالة دونك هذا التعبير يقبل نهاية، دونك هذه لا تقبل نهاية عند الصفر، لأن ليميت أدروات دو زيرو اي ديفيرونت ديال ليميت أغوش دو زيرو. بالنسبة نناقش معكم كيفية الإجابة عن هذا سيرتو هادو، لأن ما غطرح لكمش صعوبة ولكن تا هو يمكن نناقشوه. دونك ليميت هاد السؤالين مأخوذين من فرد. دونك ليميت كون إكس تنفيغ أ ديال سينوس أ دو إكس موان سينوس إكس أو كاري على إكس ناقص أ avec A un nombre réel fixé. donc وكأنه دونك هذه يذكرنا في العدد المشتق. دونك ولكن كيف سنجد ذلك؟ كتساوي لنا ليميت كون إكس تنفيغ أ دونك سينوس أ إي دو إكس، عندي هنا أ دو إكس وهنا إكس أو كاري. دونك هذه ميمكنش نخدم بها العدد المشتق إلا ضفت شي كمية وطرحتها، دونك باش ميكونش عندي إكس في كلا التعبيرين. دونك موان دونك سا سينوس أ كاري، دونك سأضيف سينوس أ أو كاري وأطرحها دونك على إكس ناقص أ ثم ناقص سينوس إكس أو كاري موان دونك هاد الموان عليهم كاملين يعني هادي تعطيك بلس سينوس كاري على إكس موان أ. دونك بالتالي الآن حصلنا على معدل التغير ديال بالنسبة لهاد الأولى معدل التغير ديال دالة سينوس أ في تي دونك ما بين إكس و أ، وهذه دونك معدل التغير ديال. بالتالي ستقوم باشتقاق هذا التعبير سيعطيك أولا سيعطيك أ في كوس أ دو تي. دونك يعني لا عودت بأ دونك هذه لا عودت بأ ستعطيك أ في كوس أ كاري. بالنسبة لهذه دونك هذه معدل التغير ما بين دونك إكس و أ ديال سينوس إكس أو كاري، ما بين إكس أو كاري ديال سينوس أو كاري. دونك هذه كذلك إلا اشتقيتها ستعطيك دونك هذه بريم، هذه عفوا خصك ندير هنا بريم.
دونك تعطيك تشتق مشتقات مركب دالتين، تشتق ما بداخل سينوس، دونك ستعطيك 2 إكس سينوس عفوا الآن مشتقات السينوس هي الكوس دونك إكس كاري. دونك إلا عودتي بأ ستعطيك 2 أ في كوس أ كاري. بالتالي هذه النهاية. دونك أنا فقط اختزلت المراحل. دونك تساوي هنا أ كوس أ كاري موا 2 أ كوس أ كاري. دونك تساوي موا أ كوس أ كاري. بالنسبة للنهاية الثانية كنظن ما كطرحش شي صعوبة. دونك ليميت كون إكس طون فيغ بي سور دو. دونك خدم ستيلو غتبانلك شنو غدير. استخدم العلاقات اللي كتعرف. طونجون دو إكس، هذه طونجون 2 إكس. دونك تساوي ليميت كون إكس طون فيغ بي سور دو طونجون إكس. طونجون دو 2 إكس ستعطيك 2 طونجون دو إكس. دونك باش يكون عندك نفس الزاوية، مبقاش عندك طونجون إكس مع طونجون ديال 2 إكس، على 1 زائد طونجون كاري دو إكس. تساوي ليميت كون إكس طون فيغ بي سور دو ديالها. دونك تعطيك 2 طونجون كاري دو إكس على هذا 1 زائد طونجون كاري دو إكس. دونك ستوحد المقام، يعني طونجون كاري دو إكس يمكن أن تكتب على شكل سينوس كاري دو إكس على كوس كاري دو إكس وتوحد المقام. دونك واحد يمكن أن تكتبه على شكل كوس كاري دو إكس على كوس كاري دو إكس، يعني هذا تعطيك 1 كوس كاري دو إكس زائد سينوس كاري دو إكس على كوس كاري دو إكس. هذا كذلك طونجون كاري دو إكس يمكن أن تكتب على شكل 2 سينوس كاري دو إكس على كوس كاري دو إكس. دونك تختزل بكوس كاري دو إكس في البسط والمقام. دونك تبقى لديك ليميت كون إكس فيغ بي سور دو ديال 2 هذه كوس كاري دو إكس زائد سينوس كاري دو إكس تعطيك 1. دونك ديال 2 سينوس كاري دو إكس. دونك تعوض بي سور دو دونك تعطيك 2. شكرا لكم على المتابعة، ونلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.